بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أن فيكم رسول الله. واعلموا أن فيكم رسول الله. لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم. لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم. كم تجي مادي أتمكن ولا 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 لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان. لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان. ولكن الله إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم